السلام عليكم مشاهدين ديال العزاز، كيف دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ هاني الامور بخير؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير، على خير، صحة جيدة ان شاء الله. اليوم فيديو جديد ونهار جديد. الخوت دائما روينه في الكوزينه، ما نعاودش لكم. ها نتوما البلباله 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 وازعاج السكان. كيف ما كتشوفوا معنا اليوم فيديو جديد، قلت لكم نهار جديد غنديروا غديوتنا اليوم نشاركوها معاكم. ايوا الخوت، كاينه واحد الانشوبه في السوق موجودة هاد الايام، الانشوبه مقلبه ودنيا. ايوا غسان، بغيتي هادي ياك؟ دابا غنغسلو ونقطعها لك. او على ما تزافيوش. ايوا غسان غيغني لكم. في منزل البسنجان دق دق الباب، في منزل البسنجان دق دق الباب، دق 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 من الباب، يا أولاد معي هدايا عيد ميلاد، افتحوا يا أحلى أغراض، صوتك خشن أنت تعلم، اذهب اذهب يا كذاب، بدأت ماما في الخارج الأغراض الأغراض، دق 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 من في الباب، أنا جدكم معي. غنوا الاغنية اللي تغنوا قبيلة في الصالون. الصالون. اه يلا قولوها. وصف بحال شي كاس في واسي قرعة، في واسي قرعة، يا بحال الرجل ولدك يما ما تغروا ليام لا تسوقوا مدام. اللي كان احبابي رباعوا لي الوهاب، خلوني وسط النار كالشفي ليام، اشبارك لي العياط كل فاهم حالي. حصل معاك ما جاني. ما هموني وليدي. على الدراري كاع الاغاني حفظوهم. ها هي انا لقيتها، لقيت لك الجلود انت بعدا نعشك على القرص غاب شوية وجاك كي وحش. وحش. يلا خديتي اش بغيتي، يلا غبر ما نشوفش كماتك حدايا في الكوزينه، ما تشوفهاش، ما غنشقى على خاطري اخويا. يلا يلا سير. لا لا، اليوم الكوزينة عامرة روينه. يلا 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 سير، يلا خديتي اش بغيتي، يلا سير. حلو هادشي راه زهر، راه حلو باسل. ايوا هادي اليوم زهرنا راها زوينة شوية، ماشي ديك الحلاوة اللي تعرفوا، ولكن المهم زوينة وما باسلش. ايوا دابا غنقيو خوتي الحوت، قبيلة على نشوبه، قبيلة على نشوبه. عرفتي هاد البيض راه كيخلوه الناس ديال الحوت، قالك زوين الفقر الدم، واش بصح ولا كذوب؟ والله حتى بصح، عرفتي كيجمع فيهم الحوت داك النهار دير ميكا عامرة منه. نجيبو شنو نديرو مع البيض، هذيك الشبيكه الصغيرة ما بغا واش فيها الحوت ولا شنو؟ آه. شكون اللي حوت؟ قال لك حوت ديال الحوت بصفة عامة، الحوت زوين. يا ريت ديري شي حاجة من هادشي. ولا صباح نخوي هادي باش نخوي البانيو ونبغي البانيو. ما فيش الحوت هذا. في والو. هادي تقطع. بغينا نسلقوها هاك الصينه ولا نديرو لها ديك اللعيبة ديالها هكا؟ باغا تسلقيها؟ باغا تقليها؟ قبل كتسلق. تسلقي الا بغيتي ديري لها ديك الطريقة ديال هذيك ديال الحوت هنا. انا نتساطحو انا وياك دابا. وهذيك ترديش لي الطيارة، خليني انايا. ايوا انت ما غاديش ديري دغيا. ديري بطاطا بلا خير. انا على ولدك. فيه. اش ندير؟ فين ضربتينا؟ تبدا ديال هادشي وي خلينا ندير. ودابا نعصرو واحد شوية الليمون. ايوا حنا غسلت الشرن الشرن غسلناه ولا نشوفو هنايا. وقطعنا الدجاج وقطعنا البطاطا فريت، عصروا عصير الليمون مع الخوخ مع المونغ. وشاركوا معكم اخوت غدانا، غداؤنا المتواضع جدا. نتمنى اخوتي نكونوا خفاف على قلوبكم. فهمتي شتي؟ والو زوينة. دوك les pâtes اللي دايرين محمد سواجع عاد. ما يلصقوش. شاطني دابا نضربو واحد البيضة ندير فيها الدنجال باش تقليه. واخا هادشي ديال القليان راه فيه العويل، انا في المواعن. طويلة تماما والماء والمعيد يعطل. كاع الشباك يجبديهم وكاع البانيو تجبدوهم. زوينة في الكوزينة هي ديال نهار القليان. كتعطلي كيعطل النوضه. وبدا كيعيا من هذيك المريحات، وكل نهار كنقول نبدلو شوية، نديرو القليان مرة قليان مرة عدس مرة لوبيا مرة. واحد النهار اللي قسم الله. هادي هي الدنيا. عاود غادي ندير داكشي اللي كتب الله. دابا شليضه قطعت المطيشه وندير فيها الحرية، ها ندير التشرميله la sauce. كاين اللي يقولها التشرميله، كاين اللي يقول لها هاد الواحد باش يقول لها la sauce. قلت لها شوفي خصنا مقلة بوحدها نشحرها في هذيك البلاصة. شحال نشحرها في المقله عندنا غاد الصغيرة هاي. الباربه ما تكون طابت بقى نحيدها الباربه كاين. بارك عليها صافي. ماشي مشكل زعما كيوجد لها ما طابتش تبقى طيب مرة اخرى. هذه نشوفها فين هي. قدري ما تعطينا لك. صافي ديك اللي شوف غنديرها مع البيضة كاينه هذيك اللي ديري لها. هذه اللي غنديرها هنا باش نخليها. هنايا. هذه اللي نديرو الشيء عليا ونديروها طيب. صافي. ايوا حنا خلينا الفريت شفناها. ايوا les pâtes هما واجدين. الشويبه حتى هي عرفتي شنو هو؟ راه خفت نزرب الباكي، نمشي نزرب ولا الوليدة باش نسربيو دغيا. ايوا الدنجال خصني مقلي. نجيب مقلة بعدا هادي. سميه اش كديري دابا؟ ايوا خويا راه فيه القليان اليوم الروينه مبدله. وهذا شنو هو هذا؟ ديال الحوت هذا. البيض ديال الحوت. البيض. طيبي بوحدو مع البيض الاخر ولا بيض عادي؟ بيض عادي. نطيبو معاه كيجي زوين. هذا كيجي واعر هادي. غنديرو غير مليحة والكمون صافي والبزار والبيض. والبيض هكاك. هي طيبتي الفريش؟ طيبنا الفريش، شلاضه، كلشي واجد. باقي لكم دابا، باقي لك غير هي خويا. باقي لكم دابا غير بالحوت. خليو مقاروني نصيبتوها، الشليضه ها هي، والعصير. العصير ها هو الليمون. موجود. تبارك الله عليك، الله يعطيك الصحة. نعم هذاك الشيء تبارك الله كيبان كيشهي. كيشهي. الفريت اللي كتشهي كتبان فيها، كتبان بيضاء. ولكن راه غزاله ديال القليان. حب المولاها قال لي ديال القليان. وهنا القضية حيد نشوفوا هنا، حيد خلينا نوريو للمشاهدين هنايا. من الكوزينة العالم ما خلونا. هنا ديال الانشوبه. تكملتي قول لي انا وين تكملت لك. كنا هنايا خمسة شي كثير ديال القليان. هنا الدنجال كيتقلى والخبز ها هو جا. ها هو جا من الفران، جابو السي عمران. عمران انت اللي جبتي الخبز؟ لقى شي موجود. عمران معاش لاعب دابا الماتش؟ معاش عندك الماتش؟ ثلاثة. داير معاكم مع الثلاثة تما. ايوا كنزربو باش نوجدو الغدا باش يمشي. باش يلاه يمشي. ولا الزربه كلها على قبله. عرفت شنو هو النابل؟ ايوا اليوم راه خاصكم تربحوا. اللي ما ربحتوش اليوم غنخليك ترجع على رجلك. مزيانه نتفاهم انا وياك من هنا. اش بالك؟ داخل على الفاخر. يلا ودابا اش غديري سميه عاوتاني؟ نديرو دوك البيضات باش نطيبو بهم هذاك البيض ديالنا. هاكا نديرو هاد القيضه، نديرها غير الكمون والملح هات والبزار. يجي بحال كتضربو في المخ. هاكا والملح. هاكا الله يجعل البركة. هذا الشيء اللي كاين. يجي قاطع. واصلا البيض كيجي ملي بغيتي ديرو كدير فيه المخ. زوينة قال لك الناس اللي عندهم فقر الدم يدي ياكلوه. البيض ديال الحوت والله الا. هو البيض ديال الحوت راه صحي. ماشي شي حاجة طيبة ولا شي زيت. غيطيبو دوك البيضات. ايوا هادشي معانا ما تزعطيوش. ايوا المهم حنا وصلنا دابا وقت فترة القصي، وقت الماكلة الخوت. ها ايوا بدر كتعيش، بدر كي جاك الغدا؟ تبارك الله عليك، الله يعطيك الصحة. زوين ياك؟ داكشي ناضي. صافي وقول لك احسن من القليان. وانا القليان صراحة احسن من المرقه. عمران شوش الساعة. عمران الماء متدفق. الخير. جوج. الخير الخير. قريبه الله راه بس عمران ديما كدير الكوارث. الخير. جنة اش كديري؟ كتعيشي؟ كضحك. ناري ديك الشدة كتسالي معايا بها. غسان. غسان تكلم. ما كيسيني. ايوا الخوت ها حنا. عمران دار كريشه. عمران ديما خصو يدفك شي كاس يا عصير يا الماء، المهم خصو يدفك شي كاس ضروري سبحان الله العظيم في الدم داكشي. المهم نتمنى الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم، ما تنساوناش من les likes الخوت والكومونتيرات الزوينين، وشكرا لكم بزاف على المتابعة. يلا بسلامه عليكم، bye bye. صحة غداكم، صحة فطوركم، صحة عشاكم. bye bye. باي.